لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Lah, biga penganjing. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل كلمات والسميع العليم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل جزء من القرآن جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألف وبالباء بركة وبالتاء طبع وبالساء سواء وبالجيم جمال وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا وبالداء دليلا وبالذال زكاة وبالراء رحمة وبالزاء زكاة وبالسين سعادة وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالداء ضياء وبالطاء تراوة وبالداء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كرامة وباللام نطفا بالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبالياء يقين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وارفعنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا ما كان في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان تحريف كلمة عن مواضع أو تقدير أو تأخير زيادة أو نقصان أو تأويل ولو غير ما أنزلت عليه ربي أو سكين أو سوء الحال أو تعجيل عند تلاوة القرآن أو كسل سرعة أو زيد الإنسان يكفي بغير وقوف وإذا كان بغير منقب أو إدحار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جسم وإعراب بغير ما كتب وكل رغبة ورحمة عند آيات الرحمة وآيات العذاب واغفر لنا ربنا واكتبنا مع الشاهدين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في جنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيق ومن النار سترا وحجابا والخيرات كل دليل فاكتبنا على الطاعم وارزقنا أداء بالقلب الثاني وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. وصلى الله تعالى على خير خلق محمد مدهر الطب ونور أرشه محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الحمد لله الحمد الشاكر حمدا ناعم حمدا يوافي يكافي مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وديم السلام. اللهم اغفر لنا ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا بالخير أبواب السلامة أبواب السلامة أبواب السلامة.
ababal kuwah al-barakah, ababal ni'amah, ababal sihah, ababal rezeki, ya Allah. Rabbana taqabbal innaka antas sami'u wa tawwabur rahim. Allahumma li qulubina kama alabta Adam wa Hawa. Allahumma li kalam alabta Yusuf wa Zulaiha. Allahumma li kama alabta Ibrahim wa Zara. Allahumma li qulubina kama alabta bainana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadiyatul kubra. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhil jannata ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim. دواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله حضرة النبي المسلم أشهد لله الفاتحة. بسم الله. الجنة نعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أوت لله بسم الذات العلي مستدر فالبركات لا معنى له ولا وصل بحمد مواد سائقة هني ممتدئ من الشكر جميل مطايا وصلي وسلم على النور وسيم التقد والأول المنتقل في الغر الكريمة والجبال واستمن الله تعالى رضوان يخص الطاهرة النبوية ويعم الصحابة الأطفال ومن والاه واستعداد السلوك السلوى حتى الجليم من غواية في خطة الخطوة وخطا
وأنشر من قصة النبوي بربل حسنا أبو قرية ناظما من النسب الشريف المسامي بحول واستعين بحول الله تعالى وقوة القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أتر اللهم كبره الكريم بأرف سديم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعض بنقول سيدنا محمد المتلم اسمه شيبة الحمد حمدة الصالح حسن مناف المغيرة الذي انتمى للاتقاء والإياء ابن كسيم من جميع سمي بكسين التقاصي في بلاد كناد القصيلان أنا الله تعالى الحرم المطرف فحماهما ابن كلاب اسمه ابن مرة بن كعب بن لعيب بن غالب بن اسمه قريش وإليه تنسب البطون القرش ومن فوقهم كناني كما جنح الكثير وارتضى ابن مالك بن النذر من كنانة بن هزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البدن للرحام الحرامية وسمي باسم النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى ابن مدر زبنان وهذا السلك نظمت فرائد بنان سنة الثانية ورفعوا الخليل إبراهيم أمسك عن الشار وابا ودنان بالأرض من السبيل من السبيل السبيل اسماعيل اسمت ومنتمى قائد من دار الكواكب الدر وكبلا سيد والكرم صلى الله عليه وسلم واسعة المنتقى نسب تنسب الحلا وقلدت لها نجوم الجوزاء حبة كنسولا وفخور تفل يتيمة الأسماء وأكرم بمناسب دهر الله تعالى من صفاه الجاهلية ورزنا العراق في منحني وروى حبد الإله كرامة لمحمد أبا الأمجاد سنة الاسم ترك الصفة ولم ينسب عار من آدم وإلى أبيه وأمي صراط سرى نور النبوة بيسار نقرنهم البهية وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وبنيه عبد الله. أتر اللهم كبره الكريم بأرف سديم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما أورد الله تعالى بالرزاق قتل محمد وجهر اسمه وروحا بسورة معنى نقله إلى مكان عملة الزهورية وحسن القريب مجيب أن تكون أم المصطفى ونور بالسماوات بحملها لأنوار الذات وسباق الصب لهبوب النصيم سبا وكسد الأرض بعد طول جد بها من النبات ولا سندسية وعين السمان السنجاني جنة لكل ضابة لكرسي بسهلة العربية وخرت الأسرة الأسنان والوجوه فتواسل المشارق والمغارب ودوابها البحرية ودست الأوان مسترون قسم يبش الجن من آله ثمنه وأنتقت الكهانة وربة الرحبانية ولهج بأمر كل حمر خبير وفي خلا حسنه طاب وهدت أم الملائكة مكلها إنك سيد العالمين وخير البرية وسميت ولدي محمدا لأنه ستحمد عقبا. أتر اللهم كبره الكريم بأرف سديم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم حمل شهر على مشهور قال المروة في المدينة المنورة أبو عبد الله وكان قد اجتاز بأخوال بني علي من الطائفة النجارية وكتب شهرا ساكما يعانون سقما وسقوا. ولما تم حمل على الراجة 9 أشهر قمرية وأنا للزمن أن ينجلي أنه صدى هدر أمه لدور آسيا ومريم في نسوة من الحديثة القدسية وأتها المهاد فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
أشركها البدر عليها إنها ألفا تفايت منها البدر إلا مثل حسن كما رأيناها أنك طيها وجها الشرور أنت شمس بدر الله أحسن نور فوق نوره الله أنت كثير وقهر الله أنت سباه الصدور يا حبيبي يا محمد يا روح صالحا فيك الله يا مؤيد يا مؤيد يا مالك بلتا وجهك يا أسعد يا كريم الوالدين الله دوك الصفي المبهر هذا وردنا يوم النصر ما رأينا الإسلام إلهيك الله والقمامتك أدهلت والمولى صلوا على وأنت كالأهد يا بكي الله وتزهل البين يديك الله واستجارت
دول الراهل اللجأ طه ودم مسائل علق قلت في
اللهم صل وسلم وبارك عليه ومحيا كالشمس من قمر واسفرت أنولة الغروب ليلة القائدين سرور بيوم وازدهاء يوم نالت من فخور ما لم تنله النساء وعلى القوام من محمل قول مريم الغضراء مولد كان منه في طرف ربان عليه ووباء وتوارت بشر الخواقب أن قد ولد المصطفى وحق الهناء هذا وقد استنكيام عند ذكري وللشريف حبة ذو رواية وروية فطوبى لمن كان تعليمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامي ومرمى أنت اللهم كبر الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وبرس صلى الله عليه وسلم وادئا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية مؤميا بذلك الرفع إلى سودده وأولى ومسيرا إلى رفعة قدره على صائر البرية وأنه الحبيب الذي يسن اتباعه وسجايا وذا وعبد المطلب وهو يطوف بهاتيك البنية فأقبل مسرعا وندر إليه وبلغ من السرور المنى وأضع له الكبة قرعا وكام يدعو بخلوص النية
ويذكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نريفا مأتونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دينا مكولة بكهل العنايات عينا. وكيل غدنه جده بعد 7 ليال سويا. وأولم وأدعم وسماه محمدا وأكرم المسوى. أنت اللهم كبر الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ودحر عند ولادة عوارق وغرائب الغيبية إرحادا لنبوة وعلاما بأنه المختار الله تعالى ومجتبى فضيلة السماء وابدا وردا مرضة وسن نفوس السيطانية. ورجبت رجوم النيرات كل رجم فيها للمرقى. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم عنجم السورية واستنارت بنورها بلاد الحرم والربا. وحرج ماءه نور وضاءت له قصر السام القيصرية فرآها ومن بمطاع مكة دار ومغنى. وأنزل الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع سروان سمكا وسوى. وسكت 14 من طرفات ألوية. وكسر ملك كسر لأول ما عذابه وعرى. وحملت النيران وعبودت بالممالك الفاردية لطلوع البدر منير وإسراك المعية. وكانت بحيرة الصامت وكان بين عمسان وكما من البلاد العجمية. وجوف اسكف واقف موجها سجاج ينابيعات كالمياه. وفاد وادي السماوات وهي وفازة في فلات وبرية لم يكن بها قبل ما هم ينكون الدمان الله. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالمضائن المعروف بميراث المكية والبلد الذي لا يعدل شجرا ولا يطلع غلا. واختلف في أيام ولادة وفي سرها وفي يوم على أقوال لعلماء المروية. والراد وانا قبل فجر يوم اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم اكبر الكريم بأطمئن من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ورد أمه أياما ثم رده صوابة الأنبياء التي أتاها أبو لهب حين ابتدأ عند ولادته عليه الصلاة والسلام ببصرى. فراته الماء بها مسروق وفي سلامة بها فيها. وأراد كم له همسة التي من الدين سرا. وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بسلة وكسيها بهريا إلى أن ورد قال رائل المنون دار وارا. قيل لا دين قوم آت الجاهلية وقيل سنة سبت الخلاف واندواكا. سمرته الفتاة وليمة الثانية وكان قرن كل من القوم سنة لفقرها وآبا. فأصاب عيسها بعد الكبن الآسيا ودر درها بدر در البدن يمين منهما البدن الآهوى. فأصبح البدن صالح والكريم
الفقر الغنية وساويرة صارف لديها واسعة وأنجاب كل ملمة وراسية وتشعد بردش الحني ووشا أتم اللهم كبر الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم يحسب في اليوم سبي في سر بناية ربانية فكمل كنوي في 3 وفزع في 5 وقية في 9 من سرور فسنتقوا وسكى الملكان سنة صرف لديها رجع منه ألغة دموية وعسل منه أتني سيطان وبالسلم قصلا وملأه حكمة وماريا إيمانيا ثم هاته وجهات بالنبوة هاتوا وحسن فرج بلا بأمة الأمة الخيرية ونسى صلى الله على أكمل الوصف من خالص ثم رده صلى الله عليه وسلم إلى أمه وهي به غير صحيحة أسرا من أي سابي حديث تستا وأفرت عليها لمة في أيام يدينة سيرة الغادية فأجابها بالنباء وفي الربا وكلمت علي ملهولين فقام إليها ورهيا وبسطنا بالرداء الشريف ستبير وردا وسبه أنها أسلمت مع السوجها والبنين وسرها وقد أدهما في الصحابة جمع من ثقات رواه أتنا اللهم كبر الكريم بأرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية ثم آلت فوافتها بالأبواب أو بشهم الحجون الوفاة فحملت حارنة أم أيمن الأبشية التي زوجها بدر من ذئب حارثة مولاه ودخلت على جدي أبن المطلب فدمه إليه وركله على ركية وقال إن لبني هذا لشأنا عظيما فبخ لمن وكره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا تشقت نفس الأبية وكثيرا ما قد فتزا بماء زمزم أشباه وأرواه ولما أنيقت بفناء جدي أبن المطلب طايا المنية قبله أمه أبو طالب شقيق وأبي أبد الله فقام بكفالته باسم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة على به صلى الله عليه وسلم أمه إلى البلاد الشامية وعرف الله بعيرا بما حاس اسم النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيا قد سجد له الشرع ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجنته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفي خاتم النبوة قد أمه النور وألام ومرمه برد إلى مكة خوفا عليه من أهل دين اليهودية
فرجا به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرا. أجر اللهم كبر الكريم بأرف شد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يتيم عليه الصلاة والسلام ويقوم بما أنام. فنزل تحت شجرة لدى صومة نستورا راهب النصرانية فأرفع الراهب إسماعيل إليه دلو الوارف وآوى وقال ما نزلت تحت هذه الشجرة قد إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد قصه الله تعالى بالفضائل وعباب. ثم قال لميسرة في أين امرأة استدار للعلامة الخفية فأجابه من أنفق لديه ما ظنه فيه وتوخى وقال لميسرة لا تفارقكم معه بطريق اسم وحسن سويا فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة وجتباه. ثم آن إلى مكة فقد خديجة مقبلا وهي بين نسوة في إليا وملكان على رأس شرواج الشمس قد أتى الله وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك بالسفر كله وما قال له الراهب وله لديه من الوصية وضاف الله في تلك التجارة ربحها ونما. فبان لخديجة بما رتما سمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي قصه الله تعالى بقربه واصطفاه فكتبت لنفسها لتشم من الإيمان بيتي بريا فأكبر صلى الله عليه وسلم أمامه بلالة إليها البروة التقية فرغبوا فيها لفتن ودين وجمال ومال وحسب نسب كل من القوم يهوى. وكتب أبو طالب وزن عليه صلى الله عليه وسلم بننا من الله وعامل سنيا وقال الله له نبذيم يمد في مصر فزوج منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل أمها وكيل أخوها لذهب بسعادة الأزلية أولنا كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سمى. أجر اللهم كبر الكريم بأرفع شد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة بنت قريش القبة لانصدائها بالسيول البتحية والتنازعوا في رفع الأجر الأسود فكل أراد رفعه ورجاه وأزم القيل والقال وتعالفوا على القتال وقوية الحزبية ثم تداعوا الإنسان والأمر إلى ذي رأي صائب وأنا فحقا بتخطيب أول داخل من باب سررة الشيبية فكان النبي صلى الله عليه وسلم أول داخل فقالوا هذا الأمين وكلنا نقبله ونرضى فأكمروا بأن أمره أن يكون صاحب في هذا الملم ووليا فور الحجر في ثوب ثورا ترفع القبائل جميعا إلى مرتقى فرفعوا إلى مقر من ركنها تلك البنية ووداه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبنى
أنت اللهم كبر الكريم يرفي شد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما كمله صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوفق الأقوال لذوي العالمية بعث الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا فأمهم برحمة وبني إلى تمام 6 أشهر بالرؤيا الصادقة الجلية فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق 70 أعضاء سنة وإنما متن بالرؤيا تمرينا للقوة البشرية لئلا يفجأ الملك بصريح النبوة فلا تقواه قوى وحبب إليه الخلاء فكان يتعبد بحراء الليالي العددية إلى أن أتاه في صريح الحق ووافاه وذلك في يوم الاثنين ل17 ليلة خلت من شهر الليلة القدرية وثم أقوال ل70 أو ل24 من أول 8 من شهر مولد الذي بدا فيه بدر محيا فقال له اقرأ فأبى فغده غدة قويا ثم قال له اقرأ فأبى فغده ثانية حتى بلغ منه الجهد وغطاه ثم قال له اقرأ فأبى فغده ثالثة ليتوجه إلى ما سيلقى إليه بجمعية ويقابله بجد واجتهاد ويتلقاه ثم فتر الوحي 3 سنين و30 شهرا يشتاق إلى انتشاكها تلك النفحات الشاذية ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر فجاءه جبريل بها ونادى فكان لنبوته في تقدم اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية والتقدم على رسالته بالبشارة والنذارة لمن دعا أتر اللهم كبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية ومن الصبيان علي ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقاه ومن الموالي زيد بن حارثة من الأرقاء بلال الذي أزمه في الله أمية وأولاه مولاه أبو بكر من الإذك ما أولاه ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أن له الصديق رقيق التصديق وسقى وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم واصحابه مخفية حتى أنزلت عليه فاصدع بما تؤمر فجهر بدعاء الخلق إلى الله ولم يبعد منه قوم والتابانية وأمر برفض ما سوى الوحدانية فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وآذى واشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية وحدم عليهم أبو طالب فهابه كل من القوم وتحامى وفرض عليه قيام بعد من الساعات الليلية ثم نسخ بقوله تعالى فقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وفرض عليه 2 ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية ثم نسخ بإيجاب الصلوات ال5 في ليلة مسرى ومات أبو طالب في نصف شوال من أشهر البعثة وعزبت بموته رضيه وتلته خديجة بعد 3 أيام وشد البلاء على المسلمين أوراه وأوقت قريش به
صلى الله عليه وسلم كل أذية. وأما الطائف يدعو ثقيفا فلم يستنوا بالإجابة انقراه. وأقرب السفهاء والعبيد وسبوا بألسنة بذية فرموا بالحجارة حتى خضبت بالدماء نعلا. ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله الملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي الأصبية فقال إني أرجو أن يخرج الله من أسلابهم من يتولى. أتر اللهم كبره الكريم بأرف سديم من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ثم أسري بروحه وجسده قلة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى ورحابه القدسية وعرج به إلى السماوات فرآه في الأولى وقد جل له الوقار وآله. ورأى في الثانية عيسى بن مريم البتول البرة التقية وبن خالته يحيى الذي يؤتي الحكم في حال الصبا. ورأى في الثالثة يوسف بصورة الجمالية. وفي الرابعة إدريس الذي رفع الله مكانه وآله. وفي الخامسة هارون الوهب في الأمة الإسرائيلية. وفي السادسة موسى الذي كلم الله تعالى ونجا. وفي السابعة إبراهيم الذي جاء ربه بسلامة القلب والطوية وحفظه من نار النمرود وآفاه. ثم رفع إلى سدرة المنتهى إلى أن سمع صريف الأقلام بالأمور المقضية إلى مقام المكافحة الذي كرم الله فيه وأدنى وأماط له جبل الأنوار الجلالية ورابعين رسم أنرة الربوبية مهرا وبسط له بسط الدلال في المجال الذاتية وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة ثم نل السعى والفضل فرضت إلى 5 عملية ولا هاجر 50 كما شاءه في الأزل وقدا. ثم عاد في ليلته فصدقه الصديق بمصرى وكل ذي عقل وروية وكذبته قريش وارتد من عدل له الشيطان وأقوى. أتر اللهم كبر الكريم يرفع سدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم ويبارك عليه. ثم أرى نفسه على القبائل بأنه رسول الله في الأيام الموسمية فآمن به 6 من الأنصار تخشى الله بردا وهج منه في القوم 12 رجلا وبايعوه بيعة حكيا. ثم انصروا فدار الإسلام بالمدينة فكانت موكله ومأوى. وقدم صلي في العام 73 وأموات و5 أمرتان من القبائل الوزية والأشراجية وبايعوه وأمر عليهم 12 ركيبا جاهجة سرى وهاجر إليه من المكة الملة الإسلامية وفارقوا الأوطان رغبا في موت لمن هجر الكفر ونادى وخافت قريش أن يلحق صلى الله عليه وسلم بأصحابه على الفورية واتمروا بقتله فبنى الله تعالى من قيده ونجى وزين له صلى الله عليه وسلم الهجرة الفرق والمشركون ليريدون بسهم هدايا المدينة وخرج عليه ونزل على رشه ترابا واسا وأما كالشور وفى صديق به بالمية
وقام في 3 تحمي الحمائم والأناكم هما ثم خرج منه ليلة الاثنين وهو صلى الله عليه وسلم على خير المطيع وتعر له سرعا قد فابتهل فيه إلى الله ودعا وساغ القوائم يعبو به في الأرض السلبة القوية وسأله الأمان فمنحه إياه اللهم كبر الكريم بعرف العظيم الصلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم ويبارك عليه ومر صلى الله عليه وسلم بكدير على أمي وعبد السعية وراد متياع لحم على بن منها ولم يكن هباؤها لشيء من سالك قد حوى ونظر إلى شاة في بين تقدم الجود عن الرعية وتسنها في قلبها فازنا وقال كان بها قلب لا سبنا ومسح دروا منها ودعا الله مولاه ووليا ودر على وسق كل من القوم وأروى ثم لبوا على لنا وقدر ولديها آية جليا وجابوا مع بني وراء لبن فساب به الأجول إلى قصا وقال أن لك هذا ولا لوبا بالبيت تبد بقطرة لبنية وقال مر بنا رجل مبارك كذا كذا جسمانه ومعنا وقال هذا صاحب القريش وقزى بكل أليا بأنه لا رآه لآمن به واتبعه ودانا وقدم صلى الله عليه وسلم المدينة يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول وأشرق بأرجوها للسقيا وتلقاه الأنصار ونزل بقباء وأسس مسجدها على تقوى أتر الله كبر الكريم بعرف سديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذات وصفات سنية مربوع القامة أبيض اللون مشربا بحمرة واسع العينين أكهل مع دب الأشفار كدمنها الزجاج هاجبا وفلج الأسنان واسع الفم حسنه واسع الجبين ذا جبات هلالي يسال الخدين يرى في أنفه بعد اهتدى من حسن الإرنين عقنا بعيد ما بين المنكبين سوت الكفين دحم القراديس قليل لحم العقم كالصلية يديم راس شعره إلى الشامة العدنية وبين كتفي خاتم النبوة كدأمه نور وألم وأرقه كاللؤلؤ وأرف أطيب من النفحات المسكية ويتكفأ في مشيته كأنما ينخط من شبب الرتقى وكان يسافر المشافي بيد الشريفة فيجد منها سائر اليوم راية أبهرية ويدعوه على رأس الشمي فيعرف مسه له من بين سبيات ويهدر يتعلى وجه الشريف تلعل القمر في ليلة البدرية يقول نائته لم أر قبله ولا بعده مثله ولا بشر يرى اللهم كبر الكريم بعرف الذي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يصف نعله ويرقع ثوبه ويلوم شاته ويسير في خدمة أهله بشيرة الشريعة، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معه ويعود مرضاه ويسيء جنائده، ولا ينكر فقيرا ألقى الفقر وأشوى، ويقبل المادرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي الأبود، ولا يحاب الملوك ويقدم لله تعالى ويرضى لرضاه، ويمشي خلف الشاب ويقول خال الدهر للملائكة الروحانية، ويركب البئر والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهدى، ويصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية، وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. وكان صلى الله عليه وسلم يكل اللغو ويفتح من لكيه بالسلام، ويطيل الصلاة ويسر الخطب الجمعية، ويتعلف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمده، ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضى. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن التراد في الحلبة البيانية، وبلغ الزائن الإملاء في فدافد الإيداه منتهى. أتر اللهم كبره الكريم بأرفضة من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، آمين يا الله. يا باسط اليدين بالعطية، يا باسط اليدين بالعطية، آمين. يا من إذا رفع قبلك فيا من تنزه في ذات وصفات الأحادية، أن يكون له فيها نظائر وأشباه. آمين الله. يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزل، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه. آمين. يا من استرنا من قدرة القيوم السبلي من استرسل واستهدى، نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أصاخت من ظلمات الشك دجى، نتوسل بذات محمد وآخر الأنبياء بسنة وأولهم بمعنا، وبآلك واقل البر وسفينة السلامة والنجاة، وسفينة السلامة والنجاة، وسفينة السلامة والنجاة. آمين. وبأصحاب البلية التي بذلوا نفوسا لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة الشريعة المناك من خصوص الذين استبشروا من نعمة وفضل من الله. آمين. أن توفقنا في الأقوال أعمال إخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتحلصنا من شر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك دننا، وتحقق لنا من الآمال ما بك دننا، وتحقق لنا يا مولانا من الآمال ما بك دننا. آمين. وتقبل كل ملهمة وبال، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدنينا من اسم يقين كتوبا دانية جنية، وتمهو عنا كل ذنب جنينا، وتمهو عنا كل ذنب جنينا، وتمهو عنا يا مولانا كل ذنب جنينا. آمين. وتصل كل منا عيبا وجزه واسرا وعيا، وتصل من ظالم عز وطعه وجمعنا هذا من خزائنك الثانية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك لكل سائل مقوما ومزيا، ولكل راج معمله في كرجا، وقد أرسلنا قراجنا مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما من
منك رجونا فحقق لنا ما منك رجونا فحقق لنا يا مولانا ما منك رجونا آمين. اللهم آمن الرعاة واسل الرعاة والرعية ولمن جل هذا الخرب في هذه الليلة الأربعة المباركة وأجرا إن شاء الله. آمين. اللهم اجعل بلدة وسائر البلاد الإسلام آمنة راخية واسقنا غيثا يؤم ثياب سيل السبسب والربا واغفر هذه البرور المحبرة المولد سيدنا جعفر من البرزنجي نسبة ومنتمى وحق الفوز بقربك والرجاء والأمنية واجعل مع المقربين مقيلا وسكنا واستر له عيبه وعجزه وأسره وإياه وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وصغاه. اللهم صل وسلم أول كابل للتجلي من حقيقة الكلية ولا علي والسب والنشر ولا ما شنبت العذان واسم الدر وقرات جوهرية وتحل السرور في المنيفة بالعقول خلاق وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدنا المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدنا المرسلين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدنا المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد ونستعين الصراط المستقيم آمين. khususan untuk keselamatan masyarakat keluarga dan penguasa. Allahumma lakul wa ba'ala bi syarri Allahumma lakul wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wassallallahu ala khairi khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. دواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Bukan live ini, live video, Pak. Itu video biasa baru ada live-nya. Ada musik-musiknya. Kayak musik ibu kah, apakah sedih? Ya. Ada, tapi itu mau baca-baca dulu. Baca-baca dulu. Ada. Tunggu, Mi. Tunggu, Mi. Kasih hilang itu dulu beres-beres dulu. Lagi anda pada sibuk kapan deh? Bisa mikap ambil memang ini sih. Ambil memang. Habis iya itu juga. Dari kapan? Mau mulai kah? Tes. Sekali-sekali lihat kamera nanti kau arahkan. Ya, tunggu. Nanti tuan ketiga dari saya. Oke, J1. Tahan dulu, kelihatan sini tangannya. Mama. Tak kalah masuk bagi tante. Iya, tak kalah masuk ke dekatnya. Ya, baru diam lagi. Ya. Oke, bagaimana? Siap? 1, 2, 3, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Almarhum Bapak dan Mama Dila cintai dan hormati. Syukur alhamdulillah Dila panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada saat ini Dila diberi kesempatan untuk mengungkapkan betapa syukurnya karena telah terlahir putri dari Bapa dan Mama. Terima kasih atas semua cinta. Terima kasih sayang yang tulus, yang ikhlas tanpa pamrih yang telah diberikan Dila. Pada saat ini, sehingga Dila dapat merasakan hangatnya kehidupan berkeluarga. Kehadiran sentuh seorang sang mama, menimang, menggendong, memeluk dan mencium dengan penuh kasih sayang. Meskipun Bapak tidak berada di samping Dila saat ini, tapi Bapak pasti melihat Dila. Tidak terhitung lagi berapa banyak keringat dan air mata yang telah Mama dan Bapak teteskan untuk Dila. Maafkan perbuatan dan perkataan Dila yang secara tidak sadar telah menyakiti perasaan Mama dan almarhum Bapak. Maafkan
Maafkan Dila yang terkadang ingin menang sendiri. Dila memohon maaf sedalam-dalamnya atas kehilafan Dila kepada kakak-kakakku Risma dan adekku Nisa, Wahid, dan Wahyu. Terima kasih sudah menjadi saudaraku yang selalu mengingatkan Dila perbuatan yang salah. Terima kasih sudah membantu mama dan bapak untuk menjaga Dila. Maafkan Dila yang selalu merepotkan dan menyusahkan. Dila memohon maaf sebesar-besarnya untuk kesalahan dan kehilafan Dila. Ma dan almarhum Bapak, di saat baik ini Dila memohon izin dan restu untuk dinikahkan dengan pria Dila cintai. Pria yang insya Allah menjadi iman yang baik. Yang bijak dan bertanggung jawab dan penuh kasih sayang. Izinkan Dila menikahi dan membina rumah tangga yang dengan kekasih pilihan Dila. Yang bernama Nurdiansyah Samsul. Sebagai hamba Dila mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun tanpa ridho dari keikhlasan mama dan almarhum bapak, maka Allah pun tak ridho kepada Allah, kepada Dila. Begitu mulianya mama dan almarhum bapak di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah dengan ridho dan restu mama, pernikahan Dila dan Dandi diberikan kelancaran, penuh ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, dan sakinah mawadah warahmah. Ya Allah dan Tuhanku, hamba bersyukur atas karunia-Mu. Hamba berterima kasih kepada mama, almarhum bapa, dan saudara-saudaraku atas kasih sayang berlimpah dan bimbingannya selama ini. Ya Allah ya Tuhanku, hamba mohon ampunan atas kehilafan kedua orang tuaku dan buat almarhum bapak. Wassalam.